نقولها لكم سيدي. الله يصلحكم، قال لكم سيدي. سيدي. السيد وزير الداخلية ولاة العمال الاقاليم المملكة، الله يبارك عمر سيدي. الله يعاونكم، قال لكم سيدي. الله يصلحكم، قال لكم سيدي. الله يرضي عليكم، قال لكم سيدي. السيد وزير الداخلية ولاة عمال الاقاليم المملكه، الله يصلحكم. هذاك الحبل ديال الولاء اللي كنمشيو ليه خاصو يتراجع. سمحي لي، مع كامل الاحترام لجلاله الملك، يعني هذاك الشيء دابا راه حنا في القرن 21، فهمتيني ولا لا؟ هذاك كان واحد الوقت كانت القبائل كتجي وكتسلم على جلاله الملك بديك الطريقه، كنا صغار.